باجيب لك انا ايه بقى؟ كنز. دي اكتر موبايلات هتعمل جدل ومنافسه في 2025. لازم نحطهم في شنطه كده مميزه. طلعنا الموبايلات، ارمي الشنطه محدش خد باله. الاوبو رينو 13 والاوبو رينو 13 برو، اكتر موبايلات قويه متكامله فيها مميزات غريبه. فالفيديو ده مش ريفيو تقليديه، لا، انت عندك موبايل دلوقتي جاي بينافس مين؟ تخيل مين بينافس الايفون في مميزات اوريدي عنده. كمان بيقدر يبعت الداتا للايفون في ثواني بدون برامج خارجيه بفيتشر معينه فيه. فانت عندك روقان في الفيديو ده. اعمل لايك للفيديو، فولو عشان كل جديد، ويلا بينا. طيب عجبتك المقدمه؟ حلوه. لكن بقى الميزه القويه اللي نبتدي بيها الفيديو هي الموبايلات دي بتعرف تعوم. تقول لي يعني ايه بتعرف تعوم؟ انت بتهزر علي ولا ايه؟ اقول لك الموبايلات دي تقدر تغرقها في المايه براحتك لعمق 1.5 متر لمده نص ساعه بدون ما يحصل لها اي حاجه. الشركه بتقول لك استخدم الموبايل بتاعي ده في تصوير الفيديوهات والصور تحت الميه زي النتائج اللي طالعه لك دي. الموضوع مرعب يا جماعه، لان هي بيقول لك الموبايل ده زي الجو برو. فبشكل عام الموبايلات دي ليه فيها كل ده؟ لانها جايه بمعيار اي بي 69. المعيار ده قوي قوي. خلاص يا باشا براحتك، انطلق بقى، غرق، سيب الموبايل في الميه ولا اي مشكله. لدرجه ان احنا طلعنا على التلفزيون على قناه العربيه وعملنا تيست قدام المذيعه على الهواء. طب هو احتمالية انه يقع في المية يعني لما تكون غطاس وسباح في البحر يعني؟ لا عادي، انت ممكن مثلا تكون مثلا واقف في المطبخ معاك موبايل شاشته مفتوحه عادي، ايوه تمام، ويروح واقع منك كده في ميه سخنه عادي. عادي، قوي قلبك. ايوه الميه بس قوي، ايوه. يا سلام عليك. بس اهو الموبايل طيب موجود اهو. الموبايل ورينا. تمام اهو شغال، مفيش اي مشكله فيه. نرجع بقى لحاجه كده قبل الجمدان اللي جاي في الفيديو. يا جماعه الفيديو ده خطير بجد، الا هو التصميم. التصميم شيك لذيذ، ظهر ازاز، خامات بريميوم، شكل العدسات كده شبه الايفون 16 العادي. تحس كده ان في دلع. ولكن بشكل عام بقى عاملين تكتشر غريبه كده ليها علاقه بالفراشه. فشكلها جامد قوي الصراحه في الظهر. واللون الموف ده بالذات او البيربل ده فظيع بمعنى الكلمه في النسخه البرو. وهتلاحظ ان الاتنين شبه بعض من الحواف والتفاصيل، بس هتحس النسخه العاديه قريبه كده الملمس الايفون قوي. ولكن سيبك من كل ده، انا مش جاي اتكلم عن تصميم، انا جاي اتكلم عن الموبايل ده ازاي بقى بينافس الايفون. الموبايل ده بقى بيقدر يصور حاجه اسمها اللايف فوتو. اللايف فوتو دي كانت حاجه مميزه بيها عالم الايفون، ودي معناها يا سيدي بالتفصيل البسيط السريع صوره بتصورها بتجسد لك حوالي كام جزء كده من الثانيه، فيها كذا فريم، تقدر تاخد منها افضل حته لو انت عاوز تختار حته معينه تظهر في الصوره. بمعنى ايه يا سيدي؟ انا واقف اهو باصص لك، فعيني بربشك كده، فانا عشان البربشه دي ما تظهرش ادخل في اللايف فوتو اختار الفريم اللي عيني فيه كانت فاتحه قبل ما عيني تقفل. فدي كانت ميزه قويه جدا ما كانتش موجوده غير في ايفون لحد بدايه 2025 ونزول الوحش ده. ولكن طلعت موجوده هنا. لا، هتقول لي طب ما تقليد. سيبك من كل ده، الاصعب بقى ان انت لو بعت اللايف فوتو دي للايفون، هجربها لك دلوقتي قدامك. اللايف فوتو دي هتشتغل على الايفون اكنها لايف فوتو، هتسمع عنده في السيستم بتاعه اكنها لايف فوتو عادي. فهو اوريدي اقنع الايفون نفسه ان هي لايف فوتو متصوره بيه. فدي حاجه جامده قوي يا جماعه. هتقول لي طب ما انا ابعتها بقى ازاي من الاوبو للايفون؟ اوبو تنسى، ما تنساش عندك بقى فيتشر جديده وهي الاو بلس كونكت. ابلكيشن رايق، بس هو مش ابلكيشن اكتر ما هو بقى فيتشر بيلت ان في الموبايل يعتبر. بتنزله مره واحده بس على الايفون، وبعد كده تقرب يا باشا الموبايلين من بعض تلاقيهم بيعملوا بيتهزوا كده زي ستايل الايفون مع الايفون، ويبعت الحاجه. او حتى تختار الايفون على طول من غير بقى ما تدخل جوه البرنامج وتفتح. جاست ان الموبايل ده عليه التطبيق وجنب الموبايل ده وجيت تبعت هتلاقيه ظهر قدامك الايفون بدون ما تحتاج تدخل جوه التطبيق في الايفون. فالصراحه ميزه قويه جدا بمعنى الكلمه يا جماعه. وبجد دي فيتشر يعني تكفي تخلد كده في 2025 كابداع من اوبو. سيبك بقى من كل ده وتعالى نروح سريعا للبطاريه. فبشكل عام يا باشا الشاحن اكيد احنا نسينا بقى. طالما احنا عندنا مميزات قويه وبننافس الايفون والقصص دي كلها، يبقى احنا نسينا بقى البطاريه والشاحن. ما اكيد لا يا باشا، معاك شاحن سريع في العلبه. وركز تحت العلبه دي مليون خط. الاثنين بيجي معاهم شاحن 80 واط، ولكن بطاريه البرو 5800 ملي امبير، بطاريه الرينو 13 العادي 5600 ملي امبير. طبعا يعني مش الاختلاف الرهيب في الارقام، بس الاثنين اصلا من اول 5600. ده رقم حلو جدا، الموبايل فعلا خلطه متميزه. ولكن تعال نكمل. الموبايلين بيجوا بنفس المعالج وهو ميديا تك الدايمنستي
8350 اللي بيجي بتكنولوجيا 4 نانو الموفره للطاقه، وكمان بيشغل بابجي بقى على اعدادات ايه؟ بيشغل بابجي على اعدادات سموث واكستريم بلس. وطبعا الموبايل تجربته متوازنه، هو اكيد مش للجيمرز 100% ولكنه ما ياثرش لو انت عاوز تلعب، مفيش اي مشاكل معاك تماما لان معالج مناسب لفئته السعريه جدا. طيب انا زهقت من المواصفات ولكن للاسف لسه في تاني. فعندك يا باشا الترند الجديد بتاع جيميناي المساعد الذكي. مجرد ما تدوس على زرار الباور في الموبايل ارسم لي صورة زرافة تمام قدام برج خليفة. بصوا يا جماعة بيطلع الصورة ازاي. والموضوع ما بيقفش هنا، لو جيت عند الهوم بيج تحت ودوست دوسة مطولة هيطلع لك بقى فكرة ان انت تقدر تبحث في جوجل بسرعة، او ميزة سيركل تو سيرش وصلت هنا اخيرا، او لو في موسيقى شغالة تعرفها. يا ابن اللعيبة بص ايه اللي شغالة اصلا. فاحنا بنتكلم عن ليفل عالي قوي متكامل تماما. ده غير بقى لو جينا لحته الصور فالموضوع مرعب. تعديل بالاي اي في الصور من اول الرينو 12 هو كان خرافي، ولحد دلوقتي انا اقولها في الفيديو ده سلسله الرينو ملهاش منافس في الاي اي في اي موبايل اندرويد او ايفون. وده بجد لان انت عندك هنا حاجه شبيهه بالجنريتيف فيل بشكل ذكي، مش مجرد جنريتيف فيل في المطلق، لا بشكل ذكي جدا. يقدر يخرج لك اي حاجه في الصوره مش محتاجها، يقدر يحط لك حاجه مكانها. تفكير قوي قوي الصراحه، يعني الموضوع بجد هنا مخدوم قوي. فانت بقى تقدر تشيل اي حاجه من الصوره. عندك ميزه قويه جدا لدرجه ان انا نزلت اصلا صوره من على جوجل عشان اقيس الميزه دي، وهي ميزه مش موجوده في اي موبايل شفتها، ما شفتهاش في اي موبايل نهائي. هي ميزه ان انت تشيل الريفليكشن بتاع ايه بقى يا معلم. لو انت قاعد مثلا في استوديو مثلا او في كافيه وتصور صوره كده وفي ازاز قدامك وانت واللي مصورك من بره الازاز، فعندك زي ما انت شايف كده الصوره قدامك دي عندك ريفليكشنز، انعكاسات. طب تشيل الانعكاسات دي ازاي يا علوه؟ بكل بساطه بتدوس على الاوبشن اتشات. ده جنان يا جماعه، انا الصوره دي نزلها من على جوجل، الكواليتي بتاعتها قليله اصلا. هو ازاي عرف وتعرف وعمل ده في ثواني؟ انت عارف ده لو تعملها في فوتوشوب بتقعد قد ايه؟ موضوع مرعب. طبعا مش محتاجين نتكلم عن الشاشات، هو الشاشات للعلم يعني اقصى سطوع فيها 1200 نتس، بس بشكل عام الموبايلات دي بتيجي بشاشه اموليد في تردد 120 هرتز، فانت مش محتاج اي حاجه. وطبعا بالنسبه لشاشه البرو فالشاشات كيرفد من هنا اكتر، باللي بيحب الشاشات الكيرفد يعني بالنسبه له هتبقى تجربه مميزه. اللي بيحب الشاشات المفلطحه كده او اللي هي المستويه هتبقى تجربه ده مميزه، ولكن هتحس مع ان هو الاختلاف بسيط جدا 1%، بس تحس ان نسبه استحواذ الشاشه بسبب الكيرف هنا اكتر من الرينو 13 العادي يعني. طيب الخلاصه دي اسعار الموبايلات دي بالدرهم، وهسيبها لك بالجنيه في التعليقات تحت برضو. فانا شايف ان التجربه مميزه والموبايلات دي فعلا بتنافس. وبالنسبه للبادجت بتاعتك هي مش رخيصه، مش رخيصه بس مش غاليه. ليه بقى؟ لان اجمالا كده مين اللي يشتري الموبايل ده عليه؟ واحد عاوز يعمل كل حاجه على الموبايل بدون اي مشاكل. هو مش عاوز موبايل متميز في حاجه واحده، عاوز موبايل متميز في حاجات كتير. انا على فكره ما اتكلمتش على الكاميرات لان اوريدي كاميرات اوبو ومعالجه اوبو كده كده حلوه، فما اتكلمتش مع ان في فروق ما بين البرو والعادي، بس خلاص كفايه وقت الفيديو انا اتكلمت عن الحاجات الملفته فعلا. وبشكل عام خيارات الاي اي المتاحه في الموبايلات دي والكواليتي وخيارات مقاومه الميه دي مش موجوده كباكج متكامله كده في اي موبايل في السوق بسهوله. فهي الموبايلات دي مش رخيصه بس مش غاليه، هتستاهل فعلا كل جنيه بيدفع فيها او كل درهم بيدفع فيها. اكتب لي رايك في التعليقات، ما تنساش تعمل لايك الفيديو، فولو عشان كل جديد، واستناني في فيديوهات قويه. ها هجيبك. يلا سلام.